في يوم ميلاده تزينت رغدان بأجمل حلة وازدادت عمان ألقاً وجمالاً. فارساً هاشمياً تربى في كنف الحسين فتشرب حب الأوطان والأخلاق الحميدة، وحينما اشتد ساعده انضم إلى صفوف الجيش العربي وتزين جبينه بالشعار الهاشمي. وحينما رحل الباني وحمل الراية أبقاها شامخة خفاقة في سماء العز والشموخ، وزينها بإنجاز تلو الإنجاز، واتخذ لعهده شعار التحديث والبناء، وجعل من الأردن دوحة يلتجئ إليها كل جريح وملهوف. رؤيته ونهج مسيرته جعل العالم يقف له احتراماً، فحصد الاحترام وجوائز وأوسمة عربية وعالمية تقديراً وتكريماً له. أما وصايته الهاشمية فهي كالسد المنيع الذي أبقى وسيبقي القدس ومقدساتها عربية الهوى والهوية وبين أهداب العيون. وها نحن معكم يا سيدي وولي عهدكم على يمينكم، نسير معك جنبا إلى جنب ويدا بيد نحو المستقبل في مئويتنا الثانية. اليوم وكل يوم نهديك السلام والتحية، وندعو لك بالعمر المديد وبموفور الصحة والعافية، لتبقى عميد آل البيت وسراجه الذي لا ينطفئ. كل عام وأنت يا مولاي بألف خير.